تربح 100 مليون، اقف شغلايه جبت لك تربح اكثر من 100 مليون. هسه واحد يقول ليش تجنب نفسك؟ وين اكو احد يربح 100 مليون؟ تابع الفيديو الاخير، جبت لك شغلايه تربح اكثر من 100 مليون، شرط تربح اكثر من 100 مليون. لا تقول لي حتجنن نفسك، والله ابد ما اجنن بنفسي، ابد ما اجنن بنفسي، اعجبك ومسيطر من نفسي واخوك وخادمك اني وبخيل ما يصلي على محمد وال محمد. تابع الفيديو الاخير وراح تقول لي صدق تربح اكثر من 100 مليون. بخيل ما يصلي على محمد وال محمد. تعال كمل الفيديو الاخير. اليوم جايين بمشروع مع مصطفى يربح 100 مليون. وين مصطفى؟ شو مصطفى؟ هيا الله مصطفى، شلونك؟ هيا الله مصطفى، بارك. تعال شيلك. اوب ليش؟ اوب. مصطفى، عندك عربانه؟ بس هاي. ويني؟ لا، كهربائيه. لا بعد. تريد عربانه؟ ايه. يلا مصطفى، تعرفني اول مرة؟ كله. ايوه، الغيبة الثقيلة مصطفى. دلل، اخبارك، امورك؟ والله زين. والف نعم من مصطفى الذهب. هلا فيك. بعد غير العربانه شو تريد؟ موبايل. موبايل؟ إيه. يجيك موبايل اليوم. بعد؟ هذا هو. غير العربانه والموبايل؟ هذا هو. كيف؟ ايش تحتاج بعد؟ هذا هو. حي الله بالصوف الغالي، جيبوا لنا العربانه. هسه تجيك العربانه والموبايل اما اليوم يجيك. ايه. جيبوا ابويا، تعال اخويا. حي الله بالصوف الغالي مصطفى. اوبليس، على كيفك ابويا. علمه شلون يستخدمها. والحي الله مصطفى الذهب، عين الغيبة يا مصطفى. هذا من وجه مصطفى اليوم تجيب له موبايل اليوم. وين تتابعني؟ على التيك توك. على التيك توك. حي الله التيك توك اجدك هو خال. حي الله بالصوف الذهب. هسه يعلمك شلون تستخدمه. هذا مكان الشحن ماله. اخويا، ما بس يريد على باله مصطفى. موبايل. صار اليوم يجي موبايل. اليوم موبايل يجيك بعد. هاي السرعة مالتها وهاي استخدامها كل الساعة. علموا عليها. حي الله بالصوف، نروح حلو. هاي الضحكة ايش في هنا؟ هاي عملية براسه، جهاز صمام. يا ستار، هو معاق من الولادة يوم. تعال علي يا ابو مصطفى. انا عمو، شلونك؟ بارك الله يعطيك صحة وعافيه. ايش عندك؟ عملية وين عندك؟ ظهري. ايه. بطني هنا وبراسي. يا ستار، يحتاج علاجات يوم شيء؟ تحتاج علاجات؟ لا. ولا ابو الصوب بعد موبايل، فانوس سحري بيدك، موبايل وعربانه وبعد اختار قبل ما اروح تتندم بعدين. ما ادري شو تحتاج ولا والله تتندم بعدين. اضحك، بعد ايش تحتاج؟ هذا هو. ماكو شيء بعد. قول، لا تتندم، ترى بس اروح تتندم. قول يلا. بعد غير عربانه، سمعت ثاني تحتاج عربانه، جبت العربانه والموبايل هسه يوصلك، شغله نص ساعة يجيك موبايل ولا تريده بخاطرك، موبايل زين مو اي موبايل. بعد؟ هذا هو. قول، لا تروح تتندم. بعد؟ هذا هو. ولا غيره، غير شيء؟ سمك ما دزدك؟ بلى. بلى. مسقوم. هذا هو. بعد؟ بلى، ابو الثلاثين. ابو 30 كله. بعد ايش تحتاج؟ هذا هو. بعد من هين من هين، بعدين تتندم. والعبوري. عبوري بالمطعم، والله ما جبته. واروح فدوى هاي الضحكة. هذا مشروع اللي قلت لكم عليه يربح 100 مليون. اللي يريد يدخل بهيج مشاريع مع الله سبحانه وتعالى تربح اكثر من 100 مليون. هسه هاي الفرحة مال مصطفى تسوى ملايين الدنانير. طبعا انا سمعت من شخص، انا الولد مصطفى ما اعرفه، اول مرة اشوفه، شرف بيك اخويا بالسوق، بس بالمطعم شخص قال لي اكو شخص من ذوي الاحتياجات الخاصة محتاج عربانه كهربائية. فجينا طلع يحتاج موبايل، كذلك راح نوفر الموبايل. يريد يتاجر مع الله سبحانه وتعالى، يتاجر مع هذول البشر، هذول يعني يحتاجون الدعم المعنوي اكثر من الدعم المادي. انا بالنسبة لي اشوف مصطفى يحتاج الدعم المعنوي اكثر من الدعم المادي. ورغم هذا ايش تحتاج يا اخوك؟ راح اخلي رقمي عندك ونتواصل انا وانت. بعد ايش تريد؟ هذا هو. ماكو هيك حكي يا اخويا، يا اخويا لا تقول لي هذا هو، قول قول على لسانك. انت شفتك ياكلون سمك يربحون فلوس. ايه. انا دخلكم آكل سمك مسابقة؟ فلوس. إيه. ندخلك مسابقة وتربح على مليون بعد. هذا. هسه صاروا اربع شغلات، الخامسة بيدك ودروح. الخامسة، قول الخامسة، قول الخامسة. ها. قول بعد. كل شيء. لا بعد عندك خامس، طلب اخير، عيلاني خان. طلب اخير. طلب اخير. ثروه. يلا نروح، اخير طلب، اخير طلب. فلوس، دخلنا بالمسابقه وتجيك الفلوس، غيره. هذا هو. بعد. بعد. ما طلب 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 اخر طلب اخر طلب اخر طلب اخر طلب اخر طلب، يصيروا خمسه وتروح، يصيروا خمسه وتروح، يصيروا خمس طلبات. هسه اعطيها العربانه والموبايل والمسابقه والسمك، وبعد عندك طلب الاخر. كيفك انت؟ اختار. ايش تريد؟ اختار انت، شكو ببالك؟ ما أعرف. ماكو شي حكي، اروح يعني اروح. يلا الطلب الخامس، يلا. كيفك؟ كيفك انت؟ على لسانك، على لسانك، على لسانك. شنو؟ كيفك انت؟ ما أعرف. فكر لي باكر. راح اخلي رقمي عند اهلك. إيه. كلمه للمتابعين ابو الصوف. ابو جنة واحد ونص. عندك صفحه تيك توك؟ إيه. ايش اسمك؟ ابو عرب. ابو عرب الغالي. غيبه ثقيله ستير الدنيا، تابعوا له ابو عرب على التيك توك. بني موسى انا اروح ابو عرب واتشرف بيه، حيا الله ابو عرب، الغيبه الثقيله، واقي الجزيره، لطاح الرصاص، ستير الدنيا ابو عرب. يوم نترخص احنا، وش تحتاجون احنا بالخدمه، اعطي الرقم لامي. طيب. شو وش تحتاج؟ بس وش هاي. ادز لك الموبايل. مع انا اجيب لك الموبايل. جيب عبوري الموبايل. يجيب لك عبوري يجيب لك الموبايل، عبوري يجيب لك الموبايل ويجي. بس علمه شو اذكر بالعربانه، شو تعرف؟ زي سرعة هذا الشيء. لا عفو على كيفه، الثاني بالسلامه والعجله بالندامه. لا تنقع بالصوت. ها هو اخويا علمه شلون يشحنوها. من وين من اقاربه؟ تعال اخويا خليني اعلمك. هذا اخويا يفصل.